بريكوس نيغ انترفونسيون بريكوس نيغ بريزون شارج بريكوس ديبيستاج بريكوس دابور ديبيستاج قارن فرانسيس تو سو جو افون l'enfant avant 6 ans pardon 6 ans ou 5 ans افون 5 ans يعني ما يوضوا مزيان 6 يسقواسن يرياك فوس يرياك فوس بيسك يروح الكاشي يروح ثمتونت وتنجم راه تسكفل اللي غاتسيسن خلاص يكفل ولكن كنسمح لي مثلا دوميون القراره يعني وديك ذا غادي تولين ذاك المساعه عن شي بوغ لا يلزم الخدمه يعني هذا شو قال يعني وقبل كنا نوصيغ في لاناكيا الا رديت مورا النظام نخدم لي زاتوليي بور ليدوكاسيون دي بارون يعني ما ولا ودا نوع ايضا سمح لي نورا هكذا غادي سمح سيسن الى قرا ادغل نبلك الى قرا 100 سنه المزوي سعاري غفلان لا الى قد يسعى غفلان بيريود مي بصح هذا شنو كني السير منا سيكو المزيكي هذه المذمه مش هذه رنا يعطيك الصحه بصح ولا هذه زرب لك خاص يسعى غفلان هذه يسعوا السير ما كنا ديال في الحلول اي غفلان سوا كخام تا واش تعاون نغبر ناخذ غرباز ناخذ غرباز مي الكينيا اكيد كي غادي اكزومبل ادريس فيك ولد يوغال ومزيان سكو غرباز اسفكن تمرين ديال الرياضيات كذا ومن بعد هذه موقل ودي التفاري مع الناس وهذه بدو يلي تتسرو ذاكي ثواشولت ماشي تندهي وناس يخدم الحل ني غاس تخدم الحل مي الفولو لي سي سو ديبرويي فوالا تجي هذه تسرو يلزم هذه في تمرين يعطيك الصحه ومن بعد اسن السنعث اسن السيسن اذريد اثن السوله من الحلول الجاهزه ثورة اكجين اطاس المزين هذا الانترنت تقلب الحلول الجاهزه الحلول الجاهزه مام ديال المدرسات ساكنه الحلول الجاهزه ذيك بردان جريم دوكال ذي ثواشولت ما ثواشولت هذه تسرو اسفكن الرشوه هذه تسرو اسفكن صدرت يعني يون ليكزومبل يعجبني مليح استاذه نورا جوبونس يتوافق لو كوني دا شو التحدي الناس ولا المجتمع الجزائري نهضر في الجزائر نهضر دا بلاص كوندينافنا كيني بغا تهضر في تمورتيو يعني الى مزيان تمورتيو يمكن يشوفنا كا اما ذاك ما كما مي كما سيكو المثال قد في كذا ما في كذا مثلا اتولد باش اتولد قشيش نيمي تسوفرين غلا اتولد يسعى لافيرماسيون دو سوا يسعى للستاتيونس ماكش متسخم يخدم مثلا في كنازه التمرين هكا ثنيا بون الا واديه في الحلول غاديين ونا نهضر راه في الناس مثلا كنا نهضر فاكي وديو فرا الحلول هذه بدا يتسرو لا ديفيرونس لكذ واقي لكذ هنا كنو دنو فرا الحلول ونتسرى ماشي كيف كيف هنا كنو نتسرى هنا كنو ينفعلنا راه هنا كنو يسعى ليكيليبر ايموسيونيل هذه يقلب هذا يعرض وقيني سي الديفلوبمون دو لا كومبيتونس كوغنيتيف سيتادير لي ريزونمون ينس ذا الناس تكوين شخصيه يبدو 6 سنين ذا ساون ما قبل كنا نقيم كان دي 3 سنين غالا غالا دفير بصح ما تكوين شخصيه ميك اللي ما يبغى يخدم الحاجه مثلا هاد نغالا 3 سنين ياك تكنا سنت ولا لي بوزول قادني في بلاصين تيسركب اللي نكرب باش تولد ديال لاكراش هكذا يولى ديال لاكراش يمكن نخدم الملاحظات على لي زوبسيرفاسيون تولد سين براش نفس العمر يونا ديال تفتقد نادي فاتيف نو يزميرارا التيراس يوادي ترو يون ادي ترو يون تسمو قولارا يون خاص نعرف با معنى غادي تعرض اي با تا لا ديفيرونس الفروق الفرديه تسجل سي كو وين سافي با ديري لي بليز انتيليجون خاطر كذا تحذير غير مولان وكنسخلعنا راه ورا ونوان وكنغلطنا راه ما تساوينا ود 10 على 10 هذيك كلش خاصه الرياضيات الفيزياء الكل خاطر ليكيليبر ايموسيونيل ذا شوز التوازن الانفعالي ذا شوز ما تولي ذميك خاص يبيض مثلا 8 على 10 يدير 10 بصح مرض ديال السخام ولي تسرو ولي تصودون ولي تقافل هذه حوس يوتيكل تسنة وما دير حكينا افافا انا غيما اتنو فيه مغارينا سيكما انا غينا سكاكيا اتولد لا فاصون انا مكايتي يسعى الحماله يعطيك الصحه يحس ايماني صغر صافي دير ديجا اقشيشني ناثقشيشني والسعاره الشعور بالخوف كني القلق لونغواس ديال كوتي يوت بس نعيم دوك يروح الاريحيه سيتادير ميم نسا ديال المخيله ينس ذاك لا شعور لانكونسونيس هذه زرب لك سي تو افي نورمال كان اكزرسيس واستفار الحلول واستفار كون ساسكا الحلول ولا وين كني راه تخدمنا ديال 8 9 على 10 بصح حتى فاضي تسدو تسيدي يتسرقيقيا يهلك ويطيسرا دونك ذا نشتي كل كنا الا كنشكشم ديال المعاييرنا ديال لي كريتيرنا دو ليدوكاسيون صافي لانفستيسمون دو كومذان يعني انول
سيق مزيانا بيسك ازكا ذو غندي مقرانا ماشي بشرط نول ذي ثازرقين سن اني غنول ثازرقي سي لانتيليجونس ماشي بشرط نول ذي ليمان نسن ذي كيمان نسن اميك اذيلين السين غما باش اذيلين ذي مذانا خاطرش الدولت ثمورث تبغى تسعى امذانا اقلان وخدمنا راه يغفالن امقرانا وذيلين نثني نجمن نجرى ابريض وايض ماشي غير القرايه ماشي كل اللي ذي مجاين ذي مريرن يلزم امرير يلزم عساس يلزم خدام يلزم لاكتيفيتي مانويال مسا يمكن يغادو على تنقطي في تيد مستوادي باسكو ساعه زال مقران لانتيليجونس ايموسيونيل دي حاشين يحلفوين وقبل الدنيا نشتكي خاطر تيكون من نهضر سيكنيت قاض مسدر دومي تي حاشين لانتيليجونس غيلن يعني قيم ديالها سي اون ايدي اونسيان تاع قديم ديفي تاع قديم لكن تي حرشيه ماشي لي ريزولتا سكولا ماشي اللي هما اللي تساوي وقشيش ديال لاكول تي حاشيه راه يحرش ديك غرباز اديسون ديال اللي راه يحرش انشتاين حوزنت سي غرباز اديسون حوزنت سي غرباز دونك لانتيليجونس ايموسيونيل كي ما نستقبل نفهم لكن تيحرشين يحلفوين ماشي محسوب تيحرشين يحلفوين البذاني ادي فهم يحلفوينيس ودي فهم يحلفوين بوين كو دي تعيشي دفكا غير مذيا يعني اقشيش مشطوح غير مزير يعني ما يلي ازات يلا زات غير بوفل ما يصاوب يعني بور جيري كي يسلحوا غفلني بلا ما يغلى فيت وغفلني ذي الناس يرزات ويغلي يرا يقفلنا كي قد نتمسلايا كاكيا دايوغ مثلا مسجل دومي مسجل ودي خدمت كولا كدي فورماسيون عندها لا جيستيون دو ستريس معناه ينز امي مالك ضروري تمثال كيقلقن ام كي يسلحوا ذي مسا سمحي اوال برك بيسك تمازيغ الثوره يعني تبغى تسثر اولا ثنيذ ثحرشي وي تحرشي إلا وغرنا غوال الذي ثمازيغ ثنقار ميزراي انتيليجون وإلا وميغيس يغاس يغزى ميغيس يعني يسعى النظر يسعى ألن ممكن أذي يغال غرزات وثاقي ذويذ الخصاص نومذان بيسك دريس يثلاي في الانتيليجونس ايموسيونيل مي نكوني زيك الجزائريين نسعى الانتيليجونس سوسيال ايغار بيسك نلا دي ثمغران تروح هذا جبان تروح نمجر نسروات نتنوال نتعاون تويزا كذا يعني سي لي كومبيتونس اكيز كلاس يلمد غوسه اغربازه ديال كان هذه السيسن في غاوسيوين ثورة مزيان ولاش اندي هذه يلمد سي طابلات يلمد سي التلفزيون مي سي فيرتوال يتمسرا هيز نوت ليرنين باي دوين يعني ودي المذاره انت القديش نحواج ثاقيه مسدريس نحواج ثاقيني ادو غالا على الانتيليجونس سوسيال ندير الانتيليجونس يعني بالمعنى العام يعني الانتيليجونس نقارس ماتيماتيك اريثميتيك يعني الجبريه الرياضيه الانتيليجونس ايموسيونيل ها هضرت فلاس التسوفر كيمانيس يعطيك الصحه ثلاثه غن الانتيليجونس سوسيال لاش الانتيليجونس سوسيال كيني اي خاطر كيشبه ربي نظريا نينو خاطر ثوره إمولان بعدن شطح فرنسا الوقت الخدمه ماشي باش نكمشن لنا دوال نكمشن فوالا في النكماش لا في سوسيال دي تواش خلاص هي هكا وكنت متفق معايا العلماء نفسهم راه درا بصح لانتيليجونس سوسيال اي غير تخص خاطر لونفون ثورة اقشيش مسفاق من 5 سنين 6 سنين في بس ما كتبدات لي طابلات ديال الكل يسعى لا ميزا لي بروف يمتحنا راني ايمانيس ويختبر راه ايمانيس لك ذا مكار يتعامل لك المجتمع مثلا ما يهضر دول بعض الحاجه ما الناس دار مكاسير لكن يزيك الحفصات كمار راني مش بصح ثورة امكار سير اينات يتوث لا طابلات يلعب لي جون يعني سي دي جو فيولونت ولا موان 12 موان 16 موان 18 دونك اقشيش النير ما تدكسل لا طابلات النير شغل عرق السي عرق الكل خاطر اسيد كصاد سي لا بلانيت نين سي الكوكب النينس المثالي يعني الخيال الافتراضي يعني انت رجاي ايماجين يعطيك الصحه انت رجاي اسيد دوض الواقع يزمر الحل ولا احسن ولا هيقين سي دي زادوليسون نهضر انا كان اطول يحرش ديال الكل يحرش ما كيكو خمر الكل بصح
لا في سوسيال ينس فقيره elle est pauvre c'est une pauvreté de vie sociale ايضا parce que il manque de relationnel il manque d'interaction sociale التنشئه الاجتماعيه ترى الى قدرنا نعاود تنولي مثل لا ماشي كيف ترى ما راشي مش تحت ولا تنس لي طابلت ولا 3 4 سنين ميدي فاصله كاش زي كذا يلعبك كيماس كدم داك السوره لان كتعود على لاكراش هذه ولا هذه لعبك دم دوكاي سيزمر هذه يقعد غادي يتسرو يزرى راه خاطر يولف لا كونيكسيون يغني فيرتوال دونك الاق يشبر باش اكن ادنكس ثورة سعاني نفوبي سوسيال سعاني نفوبي سوسيال يعطيك الصحه مسجون دقيقه كان خدر ما نهضر سنض والي سوازا لينس il manque de l'expérience sociale يسعى على التجربه خدمه راه غنلالنا ماشي دايور مثلا قميد الراي اتصل سنين مثلا سنين مذناقي غرا اثني الشم ولا تسداويت اما السنين ضري غرارا امشي دوك دوياط يعني مام امسلاين على فيولونس فيربال امسلاين الهرا ويسينا ديال امسلاين دوين يعني لو كان هضرتي سمحي واخا يزمر ديني سلاعوج ناس وين ولا هرا دونك اغفلا قلت بدا كان بس جوادي سوازا النسبه يا فريمون بصح مونك دو سوسياليزاسيون المعنى الناس ولاش يعني انشش مني التفاعل الاجتماعي نغيا با ديكسبيريونس ونحفظ الخدمات ديالي ونسي الناس على الخير الناس اكسكلوزيون سوسيال يعني اون اكسكلوزيون اوتو اكسكلوزيون يعني كل يوم يفرني مانيس نغال نقن غلي طابلات نقن غلي بورطابل ونسعيرا ايديسان ونسعيرا ازي ممك نسترسي من الناس وغنيسال وغني السنعث وسن السنعث يعني نغال نفرق والشيخ اتص ماما تواشولين غيلن لي فامي سورا قشيش امذان ميدلا قخام يسعى ثقم تيس يسعى لا طابلتينس يسعى لي موينين تكنولوجيك الى هان قخام غاداي سفرات الحياه تخدم غير كونكليزيون ماس دريس ماس نورا من هي لو كونستا نيغفلان الشوم التنفسين يلان ذي ثواشول ذي فردان ذي غربازن ثواشول تخمش افريديو عرض يسلم درث اغرباز يقن في قداشن من بعد كل يوم يفا ايمانس يقن في مانيس وثقي ما مشى سمي غلوطو اكسكلوزيون ديال نقن في مانغ انه غال نتخميم اشو قدران سعيغ ازرف وسعيغ راه استعرف اشو هذا خدمه هذ ولي في مانينو وما يولى في مانيس يعني هذه طور ايمانس هذه يخدم المضر في مانس بسيكولوجيكمون بارلون بسيكولوجيكمون ذا صح نوضع الحلول بيسك تهضر دابا ولا في مانيس يمكن الحل اللي ولا في مانيس كل غادي يسمو قلنا كل مولان خاطر سي واش غادي يسمو قلنا وغادي على لوكازيون تاسيك حملن بالحصه كيما راه نتساوي غفلانا كاينين بارطاجي خاطر سا لو كونسير مثلا خدمنا ديت مولاقينا شنو ولا الحلول خدمنا لي جو دو رول هذا شنو لي جو دو رول مثلا كاين كان اكزومبل ايما ولا غير يسمع سيسن خاص ميسن يقار يحرج هكاك مهما يكون مستوى الناس هذاك الشمن مام التياتر يخدم التياتر ني ذينا غارك ديفان وقشيشني ناقص قشيشني لو مود اكسبرسيون التصرف الناس ذي الحالات الاجتماعيه باش هذه السن تصويراني مانيس يعطيك صحه تصويراني مانيس هذه ليماج دي سوا هذه السوفر هذه السوفر وشد الناس قليل ليكسبيريمونطاسيون دو لا في سوسيال داشوت خاصك كني الفيرتوال كني نوغاد كني نتحدير سلي بسيكولوج نتحدير تاش الفيرتوال كني يطغى يعني في العلاقات الفعليه الى رياليتي مثلا تنشكشمنا التياتر ديال التياتر نوالي ناقشني تقششني ام كانت اكسبريمي مانيس ما السفكض ضروري مثلا السفكض تا بوليس السفكض تا ماكورد ام كانت 30 secondes كانت دينا غاولي دينا لامارتين انك ابروني ا كونيتر فوز انفون باس فو لي كونيسي با انك لم ذاتي وكانت السينما راونون خاطر في السينما راه انزار ذاك سيني غير ما ولد ذاك خاصك الدريان ما مخلف لنا الى قاني السندان واثن وسنف كاين فغان ما كدنا ماس جوادي اما السبور اولا قالوا الديني اولا قالوا باللي يلزم راه نستحزر ايماننا باللي نوهم ونسن من كل ثقه وسويل لو هما ينتموسني ضضعا يلزم ان نفك ثم الزوث ان السيول ونسيسنثو ثلاث جارنا جار ايمولان ذيك فردان ذيك غربازن باشا ادن السلال ارجاز نتمطوث موزكات بدل فلان ثم الدور تلزم ان نحرص غرثيم ليليث اي ثما اي سما قيم ذي لهنا اذا انت فاث نوسيرا غرث فاث ما يبغى احلاق